Salut tout le monde. Euh, Dans cette vidéo, je vais réaliser le défi numéro 1 proposé par Monsieur Walid dans le domaine d'application robotique, quoi. Le défi consiste à faire un jeu de lumière simple. On a besoin de deux diodes LED d'Ambouba Sghaïra, qui s'allument pendant une seconde, puis s'éteint pendant une seconde. Chacune va s'allumer à part. Dans une boucle indéfinie. Pour cela, puisqu'elle n'a pas de matériel, je vais pas me croiser les bras. Je vais utiliser un simulateur en même temps qui me permet de tester la réalisation de terre. Pour cela, je me suis connectée avec mon mot de passe et tout dans le site Tinkercad. Je vais créer un circuit. J'ai besoin tout d'abord d'une carte Arduino ou bien n'importe quelle carte. Bon, un exemple, des exemples حاضرين باش ناخو هذه. Et hop. Je rétrécis l'affichage بالroulette نتاع السوري. Je vais enlever ça. هو لهنا حتى نفهمهم هنا. هذايا جو سوبريم. عندي كارت اردوينو، الكابل اللي باش تبرانشا في الاورديناتور. عندي لهنا مون بلاك دي سي. البلاك دي سي هذايا كوا سا سير اني جو برانش فيها لي كومبوزون بور تيستي. قبل ما نعملو سودي نربطو كل شيء معناها فيني، قبل نجربوها على البلاك هذيك. J'ai besoin d'un composant de base اللي هو une LED. نحطها انا لهنا باش نحطها هنا تو. نجم نبدل الكولور نتاعها باش ناخو فيغ. واحنا on a besoin de deux. واحدة روج واحدة فيغ. الريزيستانس هذيا باش الانبوبة نتاعنا ما تتحرقش الكلات. اوكي الريغل من بعد الضوء باش الليد نتاعنا ما تتحرقش. راني فاهم في نحكي كيما انا فهمت. Je connais rien, je suis bac économie, ما نفهم شيء من هذا الكل، mais quand même هاني. لهنا لي برون هذوما لي بوين مربوطين في بعضهم، معناها السطر هذا كل مربوط ببعضه، هذا مربوط ببعضه. انتي تقرب هو يعاونك. بالنسبة للليد لهنا عندها ان بوين برانش من الجهة اليسار كاتود، وهذه انود. ça veut dire هذه البلوس وهذه الموان. البلوس هي اللي باش تهز لانفورماسيون ولا تاخذ لانفورماسيون من الكارت نتاعنا. باش نحطها هنا. نهز الريزيستانس هذه نتاعي لازمها تدور بالطبيعه. ندورها اوب اوب اي باش نبرانشي من هنا مربوطه في هذه. هذايا الموان باش نعديه لجي عندي باش نسكر الدارة متاعي. هذيك الماس ما فيهاش، هذيك الانبوبة هذيك ما تسحقش برشا ضوء على حسب ما فهمت. هنا فما 5 فولت و 3.3 فولت اللي احنا جي عندي حاجتنا جوست تسكر الدارة وكاها، وانا با بزوان دو حاجة كبيرة. لهنا نربط البلوس هذه بالبين. هنا فما دي بين هذوما دو سورتي باش نخرج منهم لانفورماسيون، باش نبعث اون سورتي للليد نتاعي نقولها باش تشعل ولا تطفى. جو ريليي لهنا هذه باي وحده. جو شوازير دو ولا برا 3. هكاك ربطتهم. هنا نجم نستوي شو اسمه هو محبش تستوي. حبيت الخيط هذا. الخيط زادا نجم نبدلو الكولور نتاعو خليهم روج.
قلت نزينو ما حبش. نجي كيف نفس الشيء، نعمل هذي هكا، انا نجم نربط هذي بهذا باش ديريكت يعدي لجي ان دي. كي انا تو عندي زوز جي ان دي باش يتعداو، والواه انا منردش هذي اللي هكا، هذيا باش نحطها لهنا في الموا. الخط هذا الكل ولا فيه موا، معناها انا كي نهز من تحت هذي ونربط لهنا سي بون، هذيك ولات مربوطة في جي ان دي. هذي تو باش نجي تحتها ديما نفس الخط تحتها ونربطها في الجي ان دي، اوب ولات نفس ال متبرنشة مع جي ان دي هذيك. ناخد توا هذي البلوس باش نربطها مع الدو. هذا بالنسبة للبرانشمون. توا on va démarrer باش نعملو الكود متاعي، لان انا جون با بوزوان دو هذا، جو الجيتي. définir la broche. احنا ركبنا في الدو وركبنا في التروا. la broche 2 élevée et aussi la broche 3 élevée. On va بعد attendre une seconde كما قال défi والسورتي متاعنا définir البروش سيت هذه نفسها. j'ai dupliqué en faible من بعد هنا هذه هوش قال الساعة، قال tout d'abord sont allumés بعد éteint بعد بالكعبة هنا sont allumés éteint élevé faible élevé et puis faible. Et comme contrôle, on va répéter. Et hop, 100 fois, 1000 fois, 20 fois, non, je vais faire 20 fois. Et je vais démarrer la simulation. Et hop. شوفناها باش نقرب أكثر. Et donc, vous pouvez le faire sans matériel chez vous.